هذا الحانوت معروف للمغاربة هنا مكة المكرمة. كاينة هذا تليجة ديال الهندي، هذا ثمن 90 درهم مغربية. وكاينة واحد جا جديدة قطن عمودي، هذا 100% قطن عمودي ديال الهندي، ثمن 150 درهم مغربية. شوف هذا 100% قطن عمودي، احسن درجة هذا هو. وكاينة واحد جا هذا بروقار، هذا هو مزيانة ديال باكستاني، qualité حرة، وثمن 2500 مغربية. وفي تاني كاينة واحد هذا مبرة حرير، هذا هو qualité حرة ومزيانة، ما يحبب ما يشنتف ما يتمزق، هذا صبن الرد، هذه هو ثمن 200 درهم مغربية. وكاينة واحد هذا جيم، هذا pur قطن جيم، 100% قطن جيم، كاينة اخضر ملكي ازرق، وكاينة بزاف الوان. وكاينة هذا اللازة ديال الباكستاني، هذا هو مزيانة، ثمن 2500 مغربية. في تاني كاينة واحد هذا جديد جلبة شكل بحال لولان، هذا qualité حرة ومزيانة، هذا ديال الرجال، هذا هو ما يتمزق ما يحبب، هذا صبن الرد، هذه هو ثمن 6000 مغربية. كاينة واحد جوهرة سكلي، هذا ديال كوري و qualité مزيانة، هذا ثمن 200 درهم و qualité احسن درجة. وكاينة بزاف الوان واشكال. كاينة هذا جوهرة حرير، هذا هو نفس الماركة ديال كوري، وهذا حرير، هذا هو مزيانة، ثمن بحاله.